أحكمه وأنزل فيه تبيانا، تشابه لفظه سمة بدت واسما وعنوانا. كتاب الله أحكمه وأنزل فيه تبيانا، تشابه لفظه سمة بدت واسما وعنوانا. كلام الله إعجاز كمثل الفجر قد بان، يروي القلب من ظمأ إذا ما كان. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. صلى الله على نبينا محمد خير النبيين وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. فمن متشابه الآيات قول ربنا جل جلاله مطلع سورة البروج: بسم الله الرحمن الرحيم: والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود. وتشابهت بالسورة التي تليها: بسم الله الرحمن الرحيم: والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ. وفي قراءة بالتشديد: إن كل نفس لما عليها حافظ. والسماء ذات البروج، هذا قسم من الله عز وجل، ويقسم الله تبارك وتعالى بما شاء من مخلوقاته. ودائما يأتي القسم بشيء عظيم عند رب العالمين، كما قال جل جلاله: فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم. ويأتي القسم تأكيدا لما يقسم به وتعظيما للخبر الذي يليها: والسماء ذات البروج. وأقسم الله بالسماء واصفا إياها بصفتها ذات البروج، المنازل، ذات المنازل التي تسير فيها الكواكب العظيمة. ولا شك أن السماء أعظم من الأرض، وأن الأجرام العلوية كالكواكب والنجوم أكبر بكثير من الأرض، وأنه كما يقال أن بعض النجوم التي تراها بمجرد عينيك أكبر من الأرض آلاف المرات، وأنه كما قال المتخصصون كثرة النجوم في السماء كالحصى في الأرض، فسبحان من خلق ذلك بقدرته سبحانه جل جلاله. فأقسم الله بالسماء ذات البروج، وهي طليعة أقسام تلت، مثل قوله تعالى: واليوم الموعود وشاهد ومشهود. والمقسم به قول ربنا: قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وأنه كيف خسر أولئك الكافرون وكيف عذبهم الله وأهلكهم في الدنيا قبل الآخرة سبحانه جل جلاله. أما في سورة والسماء والطارق، والسماء فهو قسم بالسماء، الطارق نجم عظيم في السماء، وقيل من أعظم النجوم، والسماء والطارق. ثم أتى الاستفهام لتعظيم أمره وشأنه: وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب. والمقسم به: إن كل نفس لما عليها حافظ، أي عليها حافظ، فكل نفس عليها حافظ من الله تبارك وتعالى، كما بينت الآية في سورة الرعد في قوله تعالى: له أي للإنسان له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. فمن كرم الله وإحسانه أن جعل لكل نفس حافظا من الملائكة يحفظونه مما لا يرى، وبأمر الله تبارك وتعالى. إن كل نفس لما عليها حافظ، أو عليها حافظ
يحفظ عليها أعمالها من الخير والشر كما وردت في سورة الانفطار: وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. فتشابهت الآيتان وافترقت في المؤدى. فالمقسم به في سورة والسماء ذات البروج الإخبار عن شأن أولئك الكفرة المجرمين الذين أقدموا على هذا الفعل الشنيع العظيم عند رب العالمين، وهو إحراق المؤمنين الذين ما كان ذنبهم إلا الإيمان بالله واليوم الآخر، كما قال الله: وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. وفي سورة والطارق بيان لعظم منن الله على الإنسان، وكذلك إحاطة الله تبارك وتعالى على عمله، على خيره وشره فيما يفعله في ليله ونهاره، فعليه حافظون يحفظون كل أعماله. والله جعل على كل إنسان ملكين كما بينت سورة قاف في قول الله تبارك وتعالى: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. نعم أيها الإخوة الكرام، فمؤدى الآيتين معا عظم أمر الله تبارك وتعالى، ومؤدى سورة والسماء ذات البروج تميزت ببيان الفريقين: فريق المؤمنين الذين ضحوا لدين الله عز وجل، بل وأقدموا على إلقاء أنفسهم في النار التي أوقدت في الخدود والشقوق في أفواه السكك، لما خيروا بين ترك دينهم وإيمانهم بالله رب العالمين وبين إلقاء أنفسهم في النار، فأقدموا على ذلك محتسبين صابرين، فكانت نتيجتهم: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. بعد أن بين الله تعالى بعد قسمه بالسماء والطارق والنجم الثاقب أن على كل نفس حافظ، بيان للإنسان: فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق. وقد مرت بنا في حلقات أخرى فلينظر الإنسان وتشابهها، كلمة فلينظر الإنسان وتشابهها بالتي في سورة عبس: فلينظر الإنسان إلى طعامه. ومن أراد ذلك فليرجع إلى الحلقة التي ذكر فيها. والله تعالى أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحكمه وأنزل فيه تبيانا، تشابه لفظه سمة بدت واسما وعنوانا. فقل يا رب سلمنا بما أنزلت قرآنا، وآمنا به صدقا فقول الله أحيانا. فقل يا رب سلمنا بما أنزلت قرآنا، وآمنا به صدقا فقول الله أحيانا. ومن يتلوه أحياهم وأبعد